دابا غندوزو للدوزيام بارتي ديال التمرين واحد. دونك التمرين بروميير بارتي راه ساليناها. دوزيام بارتي ديال التمرين واحد، يعني غتمشيو ثانيا. ثانيا شنو عندنا؟ ثانيا ها هي نعتبر الدالة ج حيث ج الاكس كتساوي 2 اكس ناقص 5. دونك ثانيا نعتبر الدالة ج، دونك نعتبر الدالة ج، إذا نعتبر الدالة ج، دونك ها هي نعتبر الدالة ج بحيث دونك شكون هي بحيث ماذا؟ جي لي اكس شحال كتساوي لينا؟ جي كتساوي ماذا؟ كتساوي 2 اكس ناقص 5. On considère la fonction g. بالنسبة للناس ديال الفرنسي on considère ماذا؟ la fonction g telle que g de x égale à 2x moins 5. مزيان 2x moins 5. alors دابا g de x égale à 2x moins 5 شنو خصنا نديرو؟ ا بروميير كيسيون اللي عندنا في الثانيه في المرحله الثانيه ها هو بروميير كيسيون دونك احسب جي لي صفر. دونك غادي نحسبوا جي لي صفر. اول حاجه قال لك احسب جي لي زيرو. كالكولي جي لي زيرو. دونك جي دو زيرو احسب جي دو زيرو. شكون عندنا؟ الو اون جي دو اكس ايكال 2 اكس موان 5. هادي عندنا، هادي عاطينها لينا، هادي هاهي. دونك اش غادي نديرو؟ شوفوا معايا مزيان، تبعوا معايا شنو درت. غنديرو جي دو زيرو اون فا رومبلاسي اكس par 0, donc on a fois 0, moins 5. 2 fois 0, c'est 0, moins 5. Alors, g de 0 égale à quoi? Égale à moins 5. مزيان؟ دونك هنا قال لك احسب الجي دي صفر. إذا هنا جي دي إكس كتساوي 2 إكس ناقص 5. صافي؟ دونك هنا اشنو عوض إكس بزيرو؟ دونك 2 fois 0 c'est 0. moins 5, 0 moins 5, donc il y a moins 5. جي 0 égale à moins 5. نمشيو دابا قال لك عاوتاني تا يعني تا حسبنا جي دو زيرو، دابا نحسبو جي لماذا؟ ل 1 جي دو 1. صافي سي لا ميم شوز نفس الطريقه اللي درنا هنا. دونك غادي ديرو جي دو اكس ايكال 2 اكس موان 5. غنديرو جي دو موان 1 جي دو موان 1 فيما كانت عندنا اكس غنعوضوها ب 1 موان 5 جي 2 موان 5. دونك جي دو موان 1 جي دو 1 شحال كتساوي 2 موان 5 هي موان 3. دونك جي دو 1 ايكال موان 3. دونك احنا حددنا ماذا؟ صوره ديال جي دو صفر والجي دو واحد. احسب جي دو صفر والجي واحد. دونك هذا هو السؤال ا. دونك هذا هو السؤال ا بالنسبه للتمرين جوج. السؤال ا بالنسبه للتمرين واحد. دونك السؤال ا بالنسبه لا بارتي 2 ديال التمرين الاول. دونك بي انشئ ميبيان الداله جي. هادو هما خصنا نخدمو بهم، هادو هما اللي غنخدمو بهم في الميبيان. الناس اللي ما داروش الميبيان ها هو هذا هو اللي غادي نخدمو بيه في الميبيان. غادي ناخدو هادي ها هما المعطيات جي لي زيرو كتساوي لنا موان 5. عندنا جي لماذا؟ ل 1 ايكال موان 3. دونك ها هي المعطى الاول المعطى الثاني هما اللي غنخدمو بهم. غادي نديروهم في الوسط ونخدمو بهم. دونك انا نجي باش نديرو الميبيان. دونك الميبيان غادي نحاول نرسم لكم الميبيان. دونك هذا هو الميبيان، نحاول نرسمو مزيان واخا. دونك الميبيان دونك غنديرو هادي، نحاول ندير القياسات مزيانين يكونو هما هادو. نحاول ندير القياسات. دونك ها هي دونك هادي درنا شنو هادي. دونك هادي زيد خصو نكون عندنا لا ديستونس ليغال اونتر 1 et 2 اونتر موان 1. دونك نعاود ثاني ها هي نسمو غادي. دونك ها هي واحدة أخرى. حنا حددنا النقاط اللي بغينا. دونك هنا اي، هنا جي، هنا 2 3 4 2 3 4
موان دو، موان دو. كتشوفوا اشنو عندنا هنا؟ موان 5. دونك غنديرو موان 3 موان 4 موان 5. مزيان حيت بغينا موان 5. حيت عندنا هنا موان 5. شوفوا موان 5 لتحت. هنا عندنا موان 3 دونك هاي موان 3 دونك هنا موان 5. هاهي موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5. مزيان درنا هنا موان 5 موان 5. هنا درنا 4 ماشي مشكل هنا درنا 4. شو حنا اشنو عندنا؟ اول بوان اللي عندنا حنا دائما الداله جي. هنا عندنا الداله جي كيفاش دايره؟ كيفاش دايره الداله جي؟ الداله جي مكتوبه على الشكل التالي جي دو اكس ايكال 2 اكس بلس 5 بلس هنا موان 5. هنا كيفاش دايره الداله جي؟ داله تآلفيه. دونك هنا هذه داله تآلفيه. دونك هنا سي اون فونكسيون افين. اذا 2 اكس موان 5. واخا حنا دابا عندنا 2 اكس موان 5 كيفاش غتكون؟ غاديش تمر لنا اصلا نو با باسون بار لوريجين دو روبير. دونك ما غاديش توصلنا من اصل المعلم. غادي تمر لينا من هاد النقط هادي. جي لي صفر كتساوي ناقص 5. جي لي صفر كتساوي ناقص. دونك صفر هاهي ناقص 5 فين غتكون؟ هاهي. دونك هاهي صفر. بعدا صفر هنا صفر دابا ولات محسوبه على ماذا؟ على هاد المحور افاصيل. دونك هنا غتكون عندنا جي. دونك صفر كتساوي ناقص. هاهي صافي. النقطة الثانية 1 ناقص 3. 1 ناقص 3. 1 فين غتكون؟ ها هي 1 ناقص 3 غتكون عندنا ها. صافي. دونك هاد المستقيم غادي يمر من هنا. هذا هو المستقيم. دونك هذا هو المستقيم ديال اس ديال جي اكس. حنا مثلنا جي دو اكس. صافي. دونك هذا هو التمثيل ديال جي دو اكس. شوفوا مزيان. دونك شنو خدينا باش نعاود؟ دونك النقطة جي زيرو كتساوي ناقص 5. صفر ناقص 5 ناقص 5 هي في محور. ديما هاد النقطة كتكون عندنا هنا. الصورة ديما كتكون في هاد المستقيم العمودي. وديما هاد النقطة اللي كاينة ما بين قوسين هنا كتكون هنا في هاد. صافي. إذا هنا دونك ها هي صفر ناقص 5. أخرى عندنا 1 ناقص 3 1 ناقص. ورسمنا المستقيم. دونك هذه هي جي دو اكس. صافي. دونك هذه هي جي دو اكس. شوفوا معايا مزيان المعلم. اذا هنا غادي نحبسوا من المعلم. غادي نحبسوا باش ندوزو داك السؤال سي غنديرو بوحدو.